مناسبة المسابقة ضرورة الجهاد من أجل نهضة الأمة الإسلامية. النهضة هي تجديد أو إحياء وتنشيز مجتمع الأمة. نحن الذين حكموا معظم العالم لقد أطاح الحكام العظماء بالممالك، لقد تخلى أرباب صاحب الكرامة والعزة والقوة العظيمة عن مقاليد السلطة عندما كانت القيادة السياسية والأخلاقية والاجتماعية والثقافية للعالم في أيدينا. لكن للأسف أصبحت الأمة الإسلامية والآن علامة ظلم أيها السامعون، وبالتالي فالأمة منذ قرون كامل تعيش مشكلة واحدة، وهي غياب ولايتها وسلطانها الجامع، وغياب حاكية الكتاب المنزل عن ساحات واسعة من حياة المسلمين. كما تعاني الأمة سيطرة الأدوات الوظيفية للاحتلال من خلال أنظمة العمل على إخضاع شعوب الأمة ومنع كافة عمليات التحرير والنهضة والوحدة. ويظهر ذلك بشكل سافر في وجود الكيان الصهيوني فرض الحصار الشامل على شعب الفلسطيني وقواه المقاومة. أيها المستمعون الكرام، فإن الجهاد في سبيل الله من أفضل القربات ومن أعظم الطاعات، بل هو أفضل ما تقرب به المتقربون وتنافس فيه المتنافسون بعد الفرائض. وما ذاك الألم ما يترتب عليه من نصر المؤمنين وإعلاء كلمة الدين وقمع الكافرين والمنافقين وتسهيل انتشار الدعوة الإسلامية بين العالمين، وإخراج العباد من الظلمات إلى النور، ونشر محاسن الإسلام وأحكام العادلة بين الخلق أجمعين، وغير ذلك من المصالح الكثيرة والعواقب الحميدة للمسلمين. أيها السامعون الإخوان، ولما قام سلفنا الصالح بما أمرهم الله به ورسوله وصبروا وصدقوا في جهاد عدوهم نصرهم الله وأيدهم وجعل لهم العاقبة مع قلة عددهم وعدهم وكثيرة أعدائهم. كما قال الله تعالى: كم من فئة قليلة